الزبونه احتارت تختار من الموديل من الشباحيه مال رجل. شباحيه مال رجل توفرت عندي، الصياغة مالته كلش حلو، موديل احلى من الموديل. يا موديل اطلع لها تقول لي لا هذا حلو، اشوف هذا الموديل تقول لي هذا حلو، اشوف هذا الموديل تقول لي لا هذا الحلو. اخر شيء ثبتت على هذا الموديل، الصياغة مالته كلش حلو، شباحيه مال رجل، شيء جديد وغريب ينلبس بالرجل. كنا قبل نلبسكم حجل، هسه شباحيه مال رجل. هسه هذا مثل الزنجير يدخل بالاصبع، وهذا اللي يجي على طول الرجل، صياغة مالته كلش حلو. والحجل مالته هذا كله قلوب ونازل من يمه جرسات، والجرس يكون بيه صوت. اهم شيء الجرس، هذا الموديل باعي سمع الجرس ويتكبر يصغر. كانت رجل ضعيفة سمينه يتكبر يصغر، حاطين لكم زنجير طواله بيها وعيش طولها حتى يتكبر يصغر. وهذا القفل مالته والموديلات مال هذا الشباحيه مال الرجل. هذا اول موديل اللي يجي كلها حلقات، والنزلات مالته تجي فرفشه الليلة والليره، شغل مالته كلش حلو. هذا زنجير يدخل بالاصبع مال الرجل، شغله كلش حلو. هذا الحجل من تلبسيه ترند، تلبسيه وطلع من برا يعني يسوي ضجه بالشارع، خليت تقوم تباوع على الرجل. شغله كلش حلو، موديل غريب، شيء جديد. باعي هذا الحجل الشباحيه، هذا الزنجير يدخل بالاصبع، وعلى يا اصبع تقعديه يقعد، بس احلى شيء هو بالاصبع اللي بالنص نفس هذا احلى شيء. هذا الزنجير مالته يجي قارجون على طول الرجل، والفرفشه مالته والشباحيه تكون متحركة، يعني ما تضوج الرجل من تلبسيها، كلها متحركة، شغله كلش حلو. طيب هذا بعد جرس مالته سمعي، هذا الزلمة يريد ياخذ الحجل لمرته ياخذ هيك حجل ابو الجرس، حتى خاف هو كان في التليفون بالغرفة شيء يسمعها من طب الغرفة. هذا الموديل الحجل ابو الليرة الناعم، شغله كلش حلو. الزنجير يدخل بالاصبع، بعد الفرفشه مالته ليرة وطوبات ناعمة، يتكبر يتصغر. هذا الموديل بعد احلى، ورد كله ورد يجي، شغله كلش حلو. هذا الزنجير يدخل بالاصبع، والفرفشه مالته حبات شعيرة يكونن. الموديل الازرق الليلو، هذا يكون شيء بارز بالرجل من تلبسينه الازرق. بعد الموديل مالته هذا الزنجير وكله ازرق، ويجي بيه شغل ال infinity ويتكبر يصغر هماتين. عندي هذا ابو الليلو، هذا هم جرس، هذا هم جرس، يعني من تمشين هماتين يبين الصوت، جرس وليلو فرفشه، هذا شغله كلش حلو. وهذا الثاني يجي ورد، بس شنو كله الوان الورد، يجي اللون الابيض، الوردي، البرتقالي، السمائي، وليلو ابيض وياه، كلش يكون بارز بالرجل. هذا الزنجير يدخل بالاصبع، وهذا الحجر مالته ويتكبر يصغر، وبعد الطواله مالتها يعني اكبر رجل هذه يلبسها. متوفر عندي، اذا حابين تحجزون راسلوني على الواتساب، رقمي موجود بال bio، راسلوني على الانستغرام، اسمي الانستغرام موجود بال bio. بالزعفرانيه بسوق الهواء عند هشام متوفرات هذه الحجوله الشباحيه مال رجل.